صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ وحشنا جدا جدا ومشتاقين لكم قوي بقى يا جماعه. والله العظيم الفيديو دوت هيكون فيه مفاجاه حلوه جدا لزينب. زينب ليك انت، هحققلك حلمك في الفيديو ده. قولي لي كده يا زينب، ايه المدينه اللي انت نفسك تسافريها في حياتك؟ بصوا، بصراحة أنا رحت أمريكا قبل كده، بس أنت لما رحت نيويورك عجبتني قوي وعجبني قوي حوار التايم سكوير ده، فأنا نفسي أروح بصراحة عشان أروح التايم طب سكوير. غمضي عينك واوديكي في ثواني. انت فين كده؟ ها قولي لي بقى يا زينب كده، انت فين؟ في نيويورك. هاي ايلي، هاي لولي يا جميله يا عسل، هاي ايون. انت بتعمل ايه؟ ها انت بتعمل، بص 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 بيعمل ايه؟ انت بتعمل ايه يا ايون؟ ها عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ عجبك نيويورك ولا لا؟ قول. استنى انا ازازك بقى. كوني ناني كونوناني كوني. مبسوطه هنا في نيويورك؟ جدا. وايه السفريه المفاجاه دي؟ أنت فاجئتني أقسم بالله. عايز أقول لكم يا جماعة وحياة ربنا والله إن هو في يوم يلا هنسافر وسافرنا. يعني لقيته قال لي انا حجزت ايه يا ابني انت مجنون؟ انا عايزه اقول لكم ما لحقتش اصلا اخد حاجه هدوم ليا، يعني ما لحقتش احضر اي حاجه من كتر المفاجاه. بيقول لي الطياره كمان كام ساعه، مش عارف كان 3 ساعات او 4 ساعات. فتخيلوا انا في 3 4 ساعات كنت بحضر الحاجه، احنا ما لحقناش نصور اي حاجه ولا هو لحق يصور مفاجاه، لان في يوم ايه، في 4 ساعات يعني حجز سافرنا على طول. هي الفكره يا جماعه ان انا كنت قاعد في البيت ولقيت عيد ميلاد ايلين قرب، فقلت في نفسي طب ما احجز ونروح على نيويورك نعمل لها عيد ميلادها هناك. فاحنا اصلا في الاساس جينا هنا نيويورك يا جماعه عشان نعمل عيد ميلاد ايلين هنا. عايزه اقول لكم عيد ميلادها هيبقى مفاجاه ان شاء الله، بس انتوا اكتبوا لنا في الكومنتات كتير وادعوا لنا ان نقدر نعمل لها العيد ميلاد بسرعه جدا، ففي مفاجاه في وبالشكل العيد اللي احنا ميلاد. عايزينه. والله انا مبسوطه قوي قوي ان احنا نعمل لها عيد ميلاد مختلف السنه دي بجد. طب يا جماعه احنا دلوقتي في وورلد تريد سنتر، عايزه اقول لكم جميل قوي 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 قوي. بصوا يا جماعه اتفرجوا على المنظر، المكان شكله تحفه قوي، يعني دوت زي ايه، زي مول كده وفي نفس الوقت في محطه مترو. اتفرجوا يا جماعه على الجمال، المكان تحفه تحفه تحفه. ده ايلين هنا قاعده في الارض مش عارف تعمل ايه، ودوت ايان بص بيلعب معاها. بص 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 ليه ايان. لا سيبها هيجننوكي في السفريه دي. قريب جدا. عايزه اقول لكم يا جماعه ان احنا جبنا العربيه دي عشان نحط فيها دي وده، بس في الاخر بصوا بقى وصلت لايه. في الاخر يا جماعه انا شايل ايان وماشي ايلين في ايدي اهي. الفكره يا جماعه ان اول ما وصلنا امريكا زينب قعدت تقول لي يا احمد لازم نشتري عربيه بكرسيين عشان ايلين وايان، عشان لما نخرج في اي حته نبقى مبسوطين. ادينا اشتريناها وخارجين في اي حته ومبسوطين وكل حاجه، بس انا شايل ايان وماسك ايلين في ايدي وبزوق العربيه فاضيه زي ما انتم شايفين. دلوقتي يا جماعه بصوا احنا وصلنا عن وحيد القرنين، ولا اسمه ايه يا زينب؟ هو اسمه وحيد القرن يا عم. هو وحيد القرن واحد. ده وحيد القرن. يا ايلين تعالي، ايلين تعالي. بس يا جماعه راح مع البيبي. تعالي رايحه فين انت؟ شايفه بيبي هنا فكانت رايحه تلعب معايا. تعالي خليك هنا مع ماما. انت بتعمل ايه انت؟ بيلعب. بصوا يا جماعه احنا عاملين نبدل، زينب بتشيل شويه وانا بشيل شويه. خليك هنا واقفه جنب مامي، امسكي في ايد مامي. يلا بصوا يا جماعه العربيه فاضيه اهي، مشترينها منظر بس نحط فيها ايه المشروبات بتاعتنا. بصوا يا جماعه هنا في وحيد القرنين والزرافه بقى والحصان والاسد والقرد والكلب. بصوا في حاجات كتير قوي، يعني بصوا في حاجات حلوه قوي. انتوا بتعملوا ايه؟ سلكي اللي بيحصل. بيلعبوا بص تعالى هنا. رايح فين؟ تعالى. ايوه تعالى الطريق، ما تجيش على الطريق. تعالى اجري. ايلين يا جماعه كاتبه هنا على التيشيرت بتاعها يس مامي. ليه مش يس بابي؟ ها ليه يس مامي مش بابي؟ ها قولي لي رايحه فين انت؟ تعالي يلا يا ايلين. كف شاطره. عايز اقول لكم يا جماعه من ساعه ما جينا نيويورك زينب عماله تقول لي انا عايز اروح التايم سكوير، الميدان اللي انت جيته قبل كده لما كنت هنا في امريكا اللي هو فيه شات كتير. عايز اروح واتصور عنده، فانا هاخدها دلوقتي هي وايلين وايان ونروح على التايم سكوير. عايزه اقول لكم بعد ما وصلنا التايم سكوير تعالوا اوريكم ايه اللي حصل. اول ما وصلنا يا جماعه لقينا راح ايان نايم وايلين هي اللي صاحيه. كف ايلين كف. شاطره. اتفرجوا يا جماعه على الجمال بقى. التايم سكوير يا جماعه جميل جدا. اتفرجوا. لا الموضوع جامد. بصوا يا جماعه احنا اول ما جينا كنا فاكرين ده تمثال اهو اللي انتم شايفينه ده، بس هو ما طلعش تمثال. بصوا بيتحرك عادي. زينب هي اللي اتخدعت فيه اول ما جت. جدا بقى اقسم بالله جدا. عايز اقول لكم يا جماعه ان احنا جايين امريكا مخصوص وجايين نيويورك على وجه التحديد عشان نصور هنا عيد ميلاد لولي. عايز اقول لكم الاجواء هنا فظيعه، الاجواء حلوه جدا. هنصور عيد ميلاد ايلين ان شاء الله هنا. هتسالوني ازاي؟
هقول لكم هتشوفوا وهتتفاجئوا من اللي احنا هنعمله هنا في العيد ميلاد بتاعها. عاوز اقول لكم يا جماعه ان انا انبسطت جدا في نيويورك. احمد كلمني عنها كتير وما كنتش متوقعه صراحه ان هي حلوه قوي كده. مش بس كده كمان، ده جزء منها بسيط، ده في حاجات تانية حلوه كتير واماكن تانية هنا في نيويورك حلوه قوي قوي قوي. والاحلى حاجه كمان ان عيد ميلاد ايلين هيتعمل هنا، فاستنوا ان شاء الله الفتره الجايه فيديوهات جامده قوي وبالذات عيد ميلاد ايلين. عايز اقول لكم يا جماعه ان كان هدف الفيديو بتاع النهارده بس ان احنا نعرفكم ان احنا وصلنا نيويورك، عشان ما تتفاجئوش الفتره الجايه لما نطلع نعمل فيديوهات كتير هنا. وعايز اقول لكم ان احنا مبسوطين كتير، انا وزينب وايلين وايان على وجه التحديد مبسوطين هنا في نيويورك جدا يا جماعه. الحقوا مين صحي بقى يا جماعه. امسك الكاميرا، خد الكاميرا اهي. بص عايز يمسك الكاميرا، عايز يلعب بيها، بس سيب الكاميرا. شفت يا زينب صحي واحنا خلاص ماشيين. طب ينفع بس نسيبه شويه صغيرين حرام عشان هو لسه ما شافش الاجواء دي وبعدين نمشي؟ هنا شويه يا جماعه بص عشان ايه يتفرج على المناظر دي، عشان بس ايه المناظر دي حلوه جدا فاحنا عايزين نتفرج عليها. طيب يا جماعه دلوقتي احنا المفروض الحمد لله روحنا البيت ونمنا وصحينا وبدانا يوم جديد، وان شاء الله مش هيبقى بدايه يوم جديد بس، ده يبقى بدايه حياه جديده بفيديوهات جديده بافكار جديده بتفاصيل كتير هتعرفوها قريب ان شاء الله. مش عايز اوضح اكتر من كده، بس استنوا الفتره الجايه ان شاء الله حاجات حلوه هتعجبكم. واحنا هنا موجودين في نيويورك وهنصور لكم حاجات كتيره قوي، والفيديو دوت زي ما قلت لكم كان فيديو بس توضيحي بنعرفكم فيه ان احنا موجودين هنا في نيويورك. بنحبكم جدا ولاف يو كتير قوي. يلا يا جماعه مع السلامه.